الله راجع. طبعا طيارتي على الامارات، من الامارات للسعوديه، نجلس بالامارات كم يوم. تدرون من امس لليوم عجزت انام، اول مرة احس انه كذا من جد. احمد وين رايح؟ احمد وين رايح؟ يعني الناس اللي قاعدة ترسل لي كلامها صدق، اول مرة احس ان احمد وين رايح؟ ايش تبي تخسر اكثر مما خسرت؟ يعني خسرت اخوياك، اصدقائك، اهلك، ربعك، وطنك. وش تبي تخسر اكثر من كذا؟ وين تبي تروح؟ وين تبي تنجرف؟ حسيت اني خلاص، احمد وين؟ انت ما سويت شيء، انت فقط طرف مستغل. احمد، انت الى متى بتخسر كل شيء علشان شخص توهم نفسك انك تحبه؟ يعني الى متى؟ من هالسناب اوجه يعني رسالة انه يعني فاتح صفحة جديدة بإذن الله، يكون أحمد شخص مختلف ثاني. يعني أقولها، أخسر كل شيء إلا أنك تخسر وطنك وشعبك وناسك. وأنا عارف أن قلوبكم كبيرة، اتسعت للغريب ما راح تتسع لولدها، عارف هالشيء. فعشان كذا أنا راجع وأنا واثق أنه ما في أرحم.